Mais normal الانسان يكون كاين تعايش بيناتهم، وما كيما نقولوا كاين بعض الرجال متعصبين، parce que علاش يتعصبوا؟ parce que بعاد على ربي سبحانه، parce que علاش المراة ثاني عندها حق على الراجل باش ما نغلطوش. كاين بزاف حالات طلاق راهم يجوا من الاهمال، المراة عقلها ضعيف، المراة كي تهملها كيما نقولوا تهملها automatiquement هي تولي توسوس صوالح صغار، تولي توسوس لهم، ما تخرجش للدار بكري وتشوف كيما نقولوا تليفون تخليه مخبي في طوموبيل ولا automatiquement تولي تحب تفهم، تولي تامرك دير صوالح شغل كيما نقولوا انسان شغل يخلي زعما نقولوا les réseaux sociaux يخليهم في تليفونه، مرته يقول لها ما ديريش، لا لا خويا نحي روحك ونحي لها ليها.